Aslema, j'espère que vous allez bien. La vidéo نتاع اليوم قررت باش نعملها لكم en se basant على ميساجاتكم وعلى les questions نتاعكم وزيد قلت وفي توا وقتها rentrée scolaire et universitaire برشا عباد رجعوا اوفيسيلمون لخدمهم وبداو ينظموا في حوايجهم تاع سيزون جديده في المكياج نتاعهم شنو يستحقوا وشنو ما يستحقوش دونك فريمون وقتها قد اليوم باش نوريكم لي برودوي بازيك ولي برودوي انديسبونسابل بور ان ماكياج تنجموا تعملوا به ان ماكياج كومبلي وتنجموا ما تاخذوهم كاين هما كلشي اذا كنتوا مغرومين برشا بالماكياج وتحبوا تتفنوا وتحبوا يبدا عندكم برشا ماكياج هكاك على راحتكم اما انا نحكي العباد اللي يحبوا دي برودوي بريسي باش يعملوا به ان ماكياج كومبلي كيما باغ اكزومبل هكايا اليوم مانيش باش نحكي لكم على لي برودوي دو سوان باش نخليكم على راحتكم كل واحد والبودجي نتاعو كل واحد والتيب دو بو نتاعو انا بيرسونيلمون ديما نعمل اون كريم هيدراتون دو شي كلينيك نعمل مون سيروم دو شي لانكوم جو بونس اسمه جينيفيك حاجه هكايا والله ما نتذكرش تاو معناها والباز دو تان انا وشناهي المناسبه كان خارجه نتعشى ولا عندي ايفينمون ولا حكايه نعمل الباز غيرلان ميتيوريت بيرل نفرح بروحي خاطرها غاليه شويه اما بور تو لي جور نعمل لا باز دو شيكاتريس اسمها برايم اند فاين جو بونس نحن توا خارجين من الصيف وانا صايبت الفون دو تان تاعي نتاع الصيف وجبت نتاع الشتاء ونتاع الخريف اللي استانست بيه البيريود اللي فاتت وهو لو اتش دي فاونديشن تاع ميك اب فور ايفر ونستعمل فيه في التانت ان 118 لما حاله انا بدني مازال ما فتحش كيما وجهي مازلت برونزي شويه اما مع البرونزر وكل شيء يعطيني اللون اللي نحب عليه وجو سوي فريمون ساتيسفيت دو ليفي اللي يعطيولي وكل شيء هذايا ما نكذبش عليكم غالي شويه يعمل في 90 دينار اما انا عندي اون ريغل اللي نمشي بها واللي عمرها ما خايبتني وهو وقت اللي لو تان اي بارفي لو ماكياج سورا بارفي اوتوماتيكمون دونك ديجا نبداو كيما قلت لكم باللي كريم وكل شيء مي لو فون دو تان اي تري امبورطون هذاك علاش انا جينيرالمون نستعمل واحد غالي شويه على خاطر يبدا جينيرالمون دو بون كاليتي يبدا بروفيسيونيل ويعطيكم ان ايفي باهي كي دور سورتو على خاطر كيما قلنا نمشيو نقراو 8 نتاع الصباح ولا 10 نتاع الصباح ونروحوا بريسك في الليل لازم كي نعملوا مكياج مش في اخر النهار واحد يبدا حاشم هاو الفون دو تان هابط هاو ما نعرفش يتهلك وكل شيء دونك هذايا اللي يعجبني فيه اللي هو دو ان يرد لي تام تاعي هوموجينيو il couvre super bien ويشد معناها في البوم تاعك سورتو ابري اون افيك اون بودر تحطو غاديكا تتهنى عليه معناها وزيد تستعمل منه شويه بركه il peut couvrir tout le visage donc voilà pour le fond de teint انا ننصحكم به هذا كان عندكم ان بودجي كبير شويه pour un fond de teint معناها غالي خذوا le HD foundation de chez Makeup Forever تنحط لكم le point de vente en barre d'infos sinon vous pouvez trouver plusieurs fonds de teint à bas prix ولا genre à 30 dinars à 40 dinars maximum ويعطيو un effet باهي على الاخر ثاني حاجه مهمه في التخص نتاعنا هي لانتي سيرن pour être clair راهو تنجموا تستعملوا انتي سيرن وتنجموا لا اما دو بريفيرونس يبدا عندكم انتي سيرن على مياتي العباد اللي عندهم دي سيرن برونونسي عندهم زرقيه تحت العين ديما لازم يعملوا انتي سيرن باش تحت العين يبدا مزيان ولومينو هكايا وما تبداش عبد يظهر تعب وكل شيء فما عباد صح عليهم تبارك الله عليهم ما عندهم حتى شيء تحت عينيهم ينجموا جوست يعملوا لو فون دو تان افيك اون بودر ويطلعوا مزيانين وكل شيء انا الحاجه اللي نستعمل فيها عندي اكثر من عام هي لو ار ديكو كاموفلاج كريم هذا جو بونس كو سي اون كريم دو كاموفلاج اللي تنجموا تغطيو بها لي امبرفيكسيون تاعكم سورتو كان تستعملوا في ان فون دو تان مش كوفرون دونك تنجموا تعملوا الفون دو تان تاعكم ولا البيبي كريم وتغطيو لي امبرفيكسيون بالكاموفلاج كريم هذايا انا نستعمل فيه زاد انتي سيرن على خاطرو بور موا اي لو ميور دي ميور في السوم نتاعو il coûte dans les 15 دينار معناها سي بارفي ويشد بالكدا راه وانا قعدت لي لولانيه اللي خديتها قعدت لي حكايه 8 اشهر ولا حتى اكثر خاطر تحطوا منه شويه بركه خاطر الماتيغ نتاعو تيلمون ايبيس تنجموا تحطوا نكته وتغطي لكم كل شيء فما عباد قالوا لي وفي ذا ما يعجبناش الفيل دون لي ريدول يرد لنا معناها تحت عينينا شايح وكل انتوما ما عندكم ماكم خاسرين استعملوا ان سيروم سو لي يو بور هيدراتي البارتي لوطانيه نتاع العين ومن بعد اعملوا لانتي سيرن نتاعكم تعديو ثالث حاجه مهمه في اون تروس دو ماكياج وهي لا بودر فما اون بودر كومباكت فما اون بودر ليبر فما ترانسلوسيد تبدا ترانسبارونت فما واحده كولوري حاسيلو انا نخليكم كيما قلت لكم على راحتكم جوست شنو نقول لكم الحاجه البازيك انا جينيرالمون نستعمل لا بانانا باودر دو شي ريفولوشن هذايا نحطها تحت عينيا واللي يقعد في البانسو نكمل به وجهي سينون زادا نحب لي بودر كومباكت على الاخر وبيريود هذايا مغرومه برشا باللا كومباكت باودر دو شي تشيكا الي با شير دو تو زادا ونستعمل في نيميرو 3 انا توا خاطرني خارجه من الصيف وبرونزاج وكل اما فما 1 و 2 و 3
علاش لا بودر est importante tout simplement على خاطر اول حاجه تعاونكم باش المكياج نتاعكم يقعد toute la journée. ثاني حاجه الماتيفي لو تان، وعندي انا اهم حاجه اكره ما اكره وقت اللي بعد 3 سوايع وانا معناها بعد 3 سوايع من المكياج ولا نعرق شويه ولا حاجه نلقى وجهي كله مزيت من البلايص الكل. دونك جو بريفير لو بودري و جو بريفير نهز معايا البودر نتاعي كل مره نحس وجهي ولا غرا نعمل دي روتوش وهكاك نبدا متهنيه على المكياج نتاعي. الحاجه اللي بعدها اللي عندي انا تري امبورطونت بور اون تروس كومبليت ولات لي انديسبونسابل في حياتي وهي لو برونزر. انا الكيت هذايا نستعمل فيه دوبوي دي موا وبرسمي جون بو بلو مون باسي وهو لو فيس كونتور كيت. انا نستعمل فيه ان ميديان فيه ان برونزر وفيه ان هايلايتر. دوكو هذايا دو زونا اون بلوس الباكاجينغ نتاعو صغرون ومعناها كومباكت تنجموا تهزوه معاكم وين تحبوا. دونك انا هذايا علاش يعجبني على الاخر على خاطر اول حاجه اللون البرونزر اللي فيه يواتيني ويعجبني على الاخر. البيغمونطاسيون نتاعو بارفيت، تنجموا تحطوا شويه في البانسو نتاعكم وتحطوه على وجهكم يعطيكم ان تان برونزي ومزيان ناتوريل. وزيد فيه ان هايلايتر مش هكا برونونسي نتاع دي سواري ولا نتاع العبيد المغرومين برشا بالهايلايتر، جوست بور ان بو دو لوميير لهنا والا في خشمكم والا وين تحبوا نتوما تحطوا لوميير. هذايا جينيرالمون 30 دينار. انا نذكر خذيته عام ناول هكاك في حكايه 30 دينار. توا فما اون بروموسيون sur le site beautystore.in قاعد يتباع à 15 دينار. دونك si vous voulez en acheter نحط لكم اللي en barre d'infos وتنجموا تاخذوا منه حتى كان عمركم ما جربتوها وكتاخذوه ب 15 دينار. اخر برودوي دو تان لازم يكون موجود في التخوص نتاعكم هو لو بلاش. انا ديرنييرمون تغرمت بالبلاش هذايا بلاش مات دو شي تشيكا نيميرو 3. عندي لو 1 لو 2 اي لو 3 اما اكثر واحد مضروبه فيه هو لو 3. لونه ان روز غامق شويه عاتي شويه على المارون ويسري يسري يسري يعجبني. ديجا il est à 10 dinars. imaginez un blush à 10 dinars. البيغمونطاسيون تاعو ما نحكي لكمش. ديجا عمري لا نعمل عمري لا نحط البانسو هكا ديريكتومون ونحطه على وجهي خاطر نعرف اللي باش نخرج كي الكلون. نحط شويه في شطر البانسو وننفض البانسو بعد نعمل بيه ويعطيني ان افي هكايا خدودي روز هكايا لونهم محلاه ناتوريل و il dure vraiment super longtemps في وجهي سورتو كي نبدا الباز خدمتها بالكدا كيما قلت لكم. دايوغ انا باش نعمل لكم ان توتو على المكياج اللي نوري لكم فيه اليوم الكل باش نوريكم كل حاجه كيفاش تستعملوها بالضبط باش هكاكا تفهموني بالكدا. تو باش نتعداو لي برودوي بور لي يو وحاجتكم جينيرالمون 3 و 4 برودوي. كان تحبوا تزيدوا لايلاينر تنجموا معناتها تجاوزوه كومبليتمون لايلاينر. اول حاجه حاجتكم بها هي اون باليت مش ان مونوفار مش ان دووفار اون باليت. تنجموا تلقاو لي باليت à 15 دينار à 20 دينار ماكسيموم يبدا فيهم بليزيور كولور تنجموا تعملوا بهم بلان دو ميك اب وفما دي باليت رخاص و دو تري بون كاليتي. انا عندي اون باليت فريمون نموت عليها على خاطر الكاليتي نتاعها توب. البيغمونطاسيون دي فار بوبيير طياره على الاخر ما نحكي لكمش وزيد صنع محلي وهي لا نيود اي شادو دو شي إليغون. نعرف اللي برشا فيكم يعرفوها. انا عندي مده كبيره ونستعملها برشا وقت اللي نبدا مزروبه نجبدها هي اون بلوس فيها مرايه. دونك نبدا واقفه ونمكش في ساعه في عينيا ومعناها ونمشي على روحي. هذيا فيها قداش من لون؟ فيها يمكن اون ديزين دو كولور ولا حتى اكثر شويه. فيها لي نيود فيها لي مارون فيها دي فيولي فيها ان بوردو فيها ان فير. وانا تعجبني سبيسيالمون على خاطر فيها لي كولور كو جادور اللي هما لي كولور ماروني لي كولور دو تير ان جينيرال خاطر عندي انا ازين الوان بور لي يو معناها بور موا سبيسيالمون هما لي كولور دو تير. هذايا الكود دون لي 15 دينار وتلقاوها عند لي فوندور الكل اللي يبيعوا لا مارك إليغون. تنجموا زاد تلقاو دوطخ باليت في دوطخ مارك نتوما واش تحبوا لي كولور. فما لو سموكي ايز تايلر سموكي ايز دو شي استرا هذايا فيها ان اورانج ياسر يعجبني. فما لي باليت دو سليك انواع واشكال حاسيلو نسيت السوم نتاعهم اما نعرف اللي هما ماهمش غاليين. فما الباليت هذايا نموت عليها جاتني بيريود حاسيلو تغرمت بها على الاخر هي لو نوترال اي شادو باليت دو شي فيبو. ياسر زاده فيها دي كولور مزيانين فيها دي كولور بايتي دي كولور مات فيها دي بلون دي مارون دي نيود فريمون هذايا زاده الي توب. حاجه ثانيه مهمه بور ان ماكياج بارفي بور لي يو هي ان برودوي بور لي سورسيل.
نعرف انا ديما تقولوا لي ما احلى حوايج بك وفي عند شكون دقت فيهم ايتترا ايتترا. اما انا حوايجبي ils sont loin d'être parfaits، ديما فيهم دي امبرفيكسيون، ديما هاو مضروبين من هنا، ديما هاو قصار شويه من هنا، خاطر كل مره نبدل شكون يقد لي في حوايجبي. دونك دوكو عمرهم ما يبداو مستويين كيما انا نحب. دونك جات بيريود كنت نستعمل في لو جيل نتاع او ال اف جوست نعمل بيه حوايجبي هكايا بور لي فيكسي وهاكا يملي لي شويه الفراغات. ديرنييرمون جافي بلو بوزوان دو جيل خاطر وليت ديما نقصهم بالكدا يبداو مستويين اما ديما فيهم ضربات. دوكو وليت نستعمل في الكريون هذايا لو براوز كرييتور بانسل دو شي لوفلي. انا خديته في التان 2. هذه الحاجه اللي تعجبني فيه كان نجم نقولوا عليه إلي بلا. دوكو ياسر سهل كيفاش تصوروا بيه حوايجكم. جوست تجي وين عندكم امبيرفيكسيون. انا جينيرالمون عندي لي امبيرفيكسيون هنا من الفوق نحطو قد مع النيفو نتاع الحاجب معناها نتاع شعر الحوايج ناتوريل ونطبع الحاجب تو سامبلومون هكاهو معناها ليجيرمون من الفوق هكايا وهكاهو. فما عباد يصوروا حوايجهم كاريمون على خاطر يبدا ما عندهمش برشا شعر، على خاطر يحبوا اون فورم بيان بريسيز وكل شيء. انا ننصحكم به هذايا على خاطرو إلي توب إل تيان معناها اون فوا تصوروا به يقعد لكم نهار كامل ما تقعدوش تخموا كان يتفسخ ولا حاجه. وزيد ليفي نتاعو اي تري ناتوريل. ما نعرفش سمو الحقيقه هذايا اما كان لقيت ان لين دو فونت اون ليني تنحط لكم ان بار دانفو. سينون بور لي بوين دو فونت امشيو جوست الباج فيسبوك نتاع لوفلي حطوا ابروبو تلقاو لي بوين دو فونت نتاع لا مارك لوفلي الكل. اخر حاجه مهمه بور لو ماكياج دي زيو هو لو ماسكارا. انا عادي على الاخر كي نبدا مزروبه والا سورتو في الصيف نعمل شويه اكران سولير شويه بلوش باش نعطي شويه لون لوجهي وجابليك ما ماسكارا بالكدا ونحس روحي محلاني وما عادش حاجتي بحتى شيء. الماسكارا اللي انا مغرومه بها على الاخر البيريود هذايا هو لو ماسكارا اكسترا فوليوم دو شي تشيكا. En fait, la marque Chica Mzet qui j'ai le dernièrement, c'est une marque italienne. Elle y a un très bon rapport qualité-prix. Il est à seulement 13 dinars. Où l'effet متاعو يفتق. انا بالحق تغرمت بيه بيريود هذه على الاخر. اكثر حاجه تعجبني فيه ما يخلي لكمش هكا لي باكي في شوافركم ما لازقهمش لبعضهم. الابليكاتور نتاعو يعمل اون ابليكاسيون مزيانه على الاخر يفرق لي سيل على بعضهم يطولهم وتحسهم يوليو فولومين. انا الحمد لله شوافري تبارك الله معناها فوليوم شويه اما هذا يزيد يعطيني ان افي نتاع عينيا هكا محلولين نتاع شوافري مفرقين وكبار. وانا جادور سيت افي بور لو ماسكارا. دونك هذا يزيد نحط لكم لي بوين دو فونت نتاعو اون بار دانفو وكيما قلت لكم ديما تشيكي لا بار دانفو كل شيء موجود في البار دانفو. وتوا باش نتعداو لحاجه من اهم الحاجات في تروس دو ماكياج كومبليت وهي لي زابليكاتور. باهي نتفاهموا على حاجه راهو بالحق ما حاجتكمش بمليون ابليكاتور في حياتكم تنجموا بكلكوز ابليكاتور تعملوا ان ماكياج بارفي. اول حاجه بور لو فون دو تان كان عندكم زيد فلوس وتحبوا تدلوا رواحكم تنجموا تاخذوا ان بانسو بور لو فون دو تان ان بانسو بور لونتي سيرن. اما ما فهمش علاش كان ما عندكمش تنجموا جوست تاخذوا ان بيوتي بلاندر كيما هذايا والا كيما سولوي دو ريال تكنيك اكالي كي العظمه اما مذبب من الفوق وتعملوا به لو فون دو تان تاعكم من البارتي هذايا بلات فوفي استامبي ولا حتى ايتالي وبالبارتي المذبه تعملوا لونتي سيرن وتعملوا لا بازا بوبيير. انا نستعمل لونتي سيرن كوم الكاموفلاج كريم هذاك نستعملوا انتي سيرن وبازا بوبيير راهو. دونك ناخذ البرودوي نتاعي ونعمل لونتي سيرن ونعمل بازا بوبيير وإلي بارفي جوست تبلوه بشويه ماء باش ما يشرب لكمش البرودوي الكل. تبلوه بشويه ماء كي تفشوا عليه شويه ماء ومن بعديك تعملوا لابليكاسيون نتاعكم وتبدا محلاها على الاخر اوموجين وما فيها حتى امبيرفيكسيون. دونك لي بيوتي بلاندر تنجموا تلقاوهم في البلايص الكل حتى 10 دينار. جوست لازم تعرفوا الماركه جينيرالمون باش تبدا الكاليتي نتاعو باهيه. مي سينون تلقاو نتاع ريال تكنيكس يعمل في 20 دينار كيك الكاليتي نتاعو تعجبني على الاخر. انا هذا خديته من عند اشيم ظهر لي ب 5 ولا 6 اورو. pour le reste du maquillage تستحقوا كان 3 بانسو وتنجموا حتى 2 كان تحبوا. انا عندي الكيت هذايا ياسر يعجبني وكان ما جا عندي حتى بانسو ما يقلقنيش جمله هذوما ils font l'affaire. دونك هذايا ان كيت دو شي ريال تكنيكس ما نذكرش اسمه ظهر لي ان كيت فواياج كان صدقني ربي فيه فوشه كبيره هذايا كيما تراو فيها الغوز فيه هذايا الي بلات وكبيره شويه موين وفيه ان بوتي بانسو استامبور بور لي يو. سينو الكاليتي نتاعهم ياسر طايره راهو لي بانسو ريال تكنيكس. الكيت هذايا يعمل 56 دينار معناها على موين 15 دينار ولا اكثر شويه 17 دينار بار بانسو جو بونس.
où il valent largement le coup راه خاطر لي بانسو ياسر غاليين دونك هذوما عندهم ان بون رابور كاليتي بري باهي نفسر كل بانسو شنو تنجموا تعملوا بيه بور سو بانسو اللي انا نسيت اسمه هو كبير برشا و فولومينو انا اول حاجه نعمل بيه لا بودر بور ماتيفي مون فيزاج ساعات نعمل بيه لا بودر سو لي يو نعمل بيه لو برونزر جوست ننزل بيه على صويبعي لهنا باش يولي بلا ما عادش هكايا مفشفش نحط البرودوي ونصور بيه وجهي نعم بيه زاده البلاش تنجموا تستعملوه في برشا حاجات انا في التوتو تنوريكم هذايا شنو عملت بيه دونك استناو زاده الفيديو نتاعي وابونيفو بور نو با لا راتي ثاني بانسو هو هذايا العباد اللي يحبوا لي بانسو بور لو فون دو تان اي بور لونتي سيرن هذايا عاملكم في الفون دو تان دونك هذايا ديجا هو اسمه اسينشال فاونديشن براش دونك هذايا تنجموا تابليكيو بيه الفون دو تان نتاعكم تنجموا تحطوا بيه لونتي سيرن نتاعكم و il est très précis في اللونتي سيرن دونك يسهل لكم لابليكاسيون على الاخر تنجموا زاده كان ما تعملوش به الفون دو تان وكل شيء تنجموا تحطوا به لا بودر سو لي يو تنجموا تعملوا به البرونزر في خشامكم على خاطر il est précis وتنجموا تحطوا به الهايلايتر عندي انا il est parfait pour le highlighter هذا تحطوا الهايلايتر وجوست تميلوا هكايا وتحطوا الهايلايتر نتاعكم ويجيكم ان ريزولتا توب دونك هذايا عندي انا زاده il est indispensable للعباد اللي يستعملوا برشا لي بانسو دونك اخر بانسو باش نحكي لكم عليه هو سو بانسو استامبور انا هذايا نستعملو برشا ساعات ميم نحطو في ساكي كي نبدا ما نحبش نهز برشا دي بانسو بور فير دي روتوش دونك هذايا جينيرالمون نعمل بيه لو فار بوبيير جوست نحط البرودوي على عينيا نستامبي بيه فوق عيني تحت عيني ساعات ميم نحب نعمل بيه معناها البرونزر في خشمي هكايا بور اتر بلو بريسيز وكل شيء باش نستامبي ان ميم طون نجم نستعملو في برشا حاجات دونك هذايا il est indispensable pour le maquillage des yeux وتنجموا تملكوه كان هو ويعمل ربي دليل كان نهار اخر تحبوا تزيدوا تشري جوست اون ريمارك بور لي ابليكاتور لي ديبوتون اللي ما يحبوش يشريو دي بانسو ولا ما عندهمش بودجي سي با غراف انا قبل كنت ديما الفون دو تان تاعي نعملها بسويبعي لونتي سيرن بسويبعي وجي ستامب بالكدا ونجيبو بارفي ما يقلقش معناها كان لا بودر لازمكم او موا كالوبيت هذيك كي الكعبه كي الدوره هكايا تبدا اون تيسو باش تنجموا تعملوا بها لا بودر مي سينون تو سكي فون دو تان انتي سيرن ساعات حتى الفار بوبيير تنجموا تحطوا شويه تستامبيوها بصبعكم تنجموا تتصرفوا راهو كان فو مبوفي با اشتي دي ابليكاتور سي با غراف نعرف اللي نتوما توا قاعدين تقولوا واش بها حكيت على كل شيء الا لي روج ليفر انا جي في اكسبري باش ما نحكي لكمش على لي روج ليفر على خاطر فريمون فما ان شوا انورم وحبيت نخليكم على راحتكم نتوما والبودجي نتاعكم نتوما والبريفيرونس نتاعكم توا فما المات الجلوسي الساتيني الفيلفيت الميتاليك حاسيلو تيلمون ولاو فما انواع اللي واحد ما ينجمش يقول هذاك انديسبونسابل ولا هذاك لازم يكون عندكم بون سي فري كو فما دي كولور لازم يكونوا عندنا ينجموا ياتيو العباد الكل ينجموا معناها يعجبوا العباد الكل اما انا كمان خليتكم على راحتكم جوست كان نتوما مغرومين بلي روج ليفر مات اي سورتو لي ليكويد مات كيفي انا هاني باش نعطيكم كلكو مارك انا نحبهم على الاخر دونك اول حاجه بيان سور لي اكسترا لاستينغ دو لا مارك لوفلي انا نموت عليهم لي اكسترا لاستينغ دوبوي 2 ans توا اي ديرنييرمون كيما المكثريتكم بس تعرفوا عملنا اون اديسيون ليميتي ذا دبليو افيك لي اكسترا لاستينغ دو شي لوفلي عملنا 6 كولور اللي اخترتهم انا واللي يعجبوني على الاخر وتوا نحسهم ils font partie de moi ونحبهم على الاخر دونك كان تحبوا تاخذوا من لي روج لي رومات هذوما تلقاو ان لين دو فونت اون ليني اون بار دانفو تلقاو زاد لي بوين دو فونت اما انا واش نركز برشا على لي روج ليفر هذوما اليوم باش نحكي لكم عليهم نهار اخر في اون فيديو سواتش توا نتعداو للماركه الثانيه اللي تعجبني وهي لا مارك استرا في ليبنوتيز ليكويد ليبستيك اللي انا عملته اليوم لو نيميرو 1 على الاخر يعجبني لي فيم تاعهم ان فري مات يشيح فيسع il dure vraiment longtemps وريحته سورتو مطعمه بنين على الاخر اون ديغي دو شوكولا هذوما بالرسمي نحبكم تمشيو وتجربوهم خاطر تضربوا فيهم على الاخر ثاني حاجه يعجبوني لي جولدن روز اي دايوغ برشا سالتوني على المارون هذايا دونك سي لو مومون باش نقول لكم اللي هذايا سي لا ريفيرونس 25 واسمهم لي لونغ ستي ليكويد مات ليبستيك دو شي جولدن روز عندنا كلكو كولور في تونس انا هذايا شريته من تركيا فما زاده لي تشيكا فول مات ليكويد ليبستيك زاده هذايا ان رابور كاليتي بري توب ماهمش غاليين جمله هذوما واخر حاجه نحب نوريها لكم هذايا اغلى شويه من هذم اما ياسر مزيان لي في نتاعو وهو لو مات شيكر نتاع لانكوم هذايا جوست تعملوا هكايا تشيكيوه ومن بعديك تلقاو فوشه مش كيما لي ابليكاتور هذوما الكل تلقاو فوشه هكايا فيها البرودوي وانتوما فو تابوتي جوسكا افوار
لا كولور اللي تحبوا عليها اشاك فوا ينجم يشيح وتزيدوا فوقه والكولور تولي بلوز انتونس دونك هذايا زاده سي ان produit top pour moi. تلقاوه normalement توا في Fatal je pense. Donc voilà tout pour la vidéo d'aujourd'hui. J'espère عجبتكم et surtout j'espère نفعتكم وجاوبتكم على les questions اللي ديما تسالوني فيهم. انا les produits اللي وريتهم لكم اليوم الكل ont dépassé l'étape نتاع coup de cœur ولاو عندي des indispensables ديما نحطهم في بلاصه معناها ظاهره باش كي نبدا مزروبه تك نمكش بهم ونخرج. et d'ailleurs كيما قلت لكم عملت بهم لو ماكياج هذايا كو جادور وباش نحط لكم التوتو نتاعو ان شاء الله بيانتو. نتوما كالعاده كان عجبتكم الفيديو حطوا لي جيم. كان عندكم اي كيستيون تحبوا عليها قبل ما تحطوا لي كومنتير شوفوا البار دانفو. سينو كان عندكم حاجه مش محطوطه في البار دانفو j'attends vos commentaires et surtout n'oubliez pas de vous abonner. وانا نقول لكم à la prochaine vidéo. باي باي.